في الطريق وانا راجع من اسكندرية كنت بفكر في نادية. ازاي عصفور جميل سجين بين 4 حيطان ما يملكش حريته ولا خبزه ولا جسمه، ولما لمست حب لمست روحه فاضت بالحنان والجمال وأحيت كل شيء. وازاي جيهان اللي تسرح وتمرح زي ما بتحب بتشرب السم عشان تموت ببطء، وحيدة وتعيسة بدون حب. يا ويل الإنسان اللي عايش من غير حب. وحسيت بالشوق بيرفعني المكان فيه حبيبتي لملكوتها وجمالها. كان الشوق بيسحقني بيدوبني. وأول ما وصلت البيت جريت على التليفون ودورت القرص على أرقامها. بعدين خفت ورجعت السماعة مكانها. بعد فترة جمعت شجاعتي واتصلت بيها. نادية، أنا محتاج أشوفك ضروري، أرجوكي. أنا شايفاك قدامي دايما وشايفة الدنيا بنورك. نادية أنا عاوزك. ما تخذلنيش يا حبيبي. افهمي يا نادية، أنا بحبك بحبك. حبي ليك مخليني ملكة، فما تخلينيش أبقى جارية. أنا بحبك يا نادية. وأنا بعبدك، أنت روحي وإرادتي وأملي. مش صحيح، انتي ما بتحبنيش زي أنا ما بحبك. أنا بحبك أكتر من حبك ليا حبيبي. أجمل حاجة دلوقتي إن خيالك معايا وروحك معايا مليين علي حياتي. الساعات اللي قضيتها معاك بكل عمري اللي عشته.
وخرجت لشغلي ورجعت في وقت متأخر من الليل. رجعت هلكان، رميت نفسي على السرير وعينيا مفتحة بتبص في الضلمة. أفكر في نادية وافتكر كلامها انت واطلع روحي لها على درجات المستحيل. وإرادتي وأملي. درجة درجة أنا بحبك يمسكني أكتر حبها من من ايدي حبك ليا ويرفعني المكان حبيبي. ما يقدرش يوصل له حد غيرنا.